والله يا معلم خجلتني بكرمك وما عاد أعرف شو بدي أقول. يا صخرة، يا صخرة وقعت من الأعالي على رؤوس العدا فتفتتت وماتوا جميعا. وماتوا جميعا. لك خرطوش، انت من امتى بتقول هيك شعر؟ منذ نعومة أظفاري يا معلم. روح روح يلا اشتري الفرشة والأغراض يلا. حاضر معلم، واعتبرني أنا دائما خرطوش بفردك، نقطة ببحرك، قبضاي كتير وقاسي كتير وأنا مالي قدك. السلام عليكم.